الأعمال السينمائية دايما بتقدم لك الشخصيات على إنها أبيض أو أسود، خير أو شر. لكن قصة النهاردة أخدت طريق مختلف وقالت أنا هخلي الشخصيات مش خير ولا شر، وخليك تشوفهم على إنهم بني آدمين طبيعيين جدا، بشر بيخطئوا ويصيبوا. يعني عادي البطل ينقذ واحد من الموت وبعدها بشوية تلاقيه رايح يفتري على واحد ضعيف عشان ياخد الإتاوة. وده يوريك إن الشخصيات مش بتتصرف بشكل عشوائي، ويبين لك إن كل واحد عنده دوافع بتحركه ومش مجرد سكريبت مكتوب وخلاص. وده اللي خلى اللعبة درامية وواقعية جدا ومليانة بلحظات كتيرة تخليك تبتسم أو تعيط. وأنا جاي في الفيديو ده أقول لك ليه ريد ديد ريديمشن 2 لعبة عظيمة جدا. مش هتكلم عن الجيم بلاي خالص لأن في ألعاب عملت جيم بلاي أفضل، ومش عايزك تفهم من كلامي إن الجيم بلاي سيء، بل بالعكس جيم بلاي حلو جدا جدا وعالم اللعبة كبير ومليان تفاصيل كتيرة. بس اللي فعلا ميز اللعبة دي عن أي لعبة تانية من ساعة ما نزلت في 2018 ولحد النهاردة وهي القصة اللي قدمت ثورة حقيقية في عالم الألعاب القصصية. قدمت شخصيات حلوة جدا اللي من كتر حلاوتها هتتعلق بكل شخص فيهم حرفيا، وده لأن كل شخصية مكتوبة باحترافية وعناية شديدة جدا، والشخصيات بيتعاملوا في اللعبة كأنهم شخصيات حقيقية، مش هتحس إنك بتتعامل مع ذكاء اصطناعي خالص، وده بسبب الأداء التمثيلي المتعوب عليه، وده هيخليك تندمج أكتر. واللعبة كمان بتديك خيارات تختبر فيها شرفك وإنسانيتك، وبناء على اختياراتك بتحدد لك نهايتك إذا كانت حلوة أو وحشة نتيجة أفعالك. وبسبب كده أخدت تقييمات عالية جدا من النقاد زي IGN وجيم سبوت اللي ادوها 10 من 10. من غير ما أطول عليك، أنا أخوك عمرو خالد ودي قصة ريد ديد ريديمشن 2. أنا أخوك عمرو خالد ودي قصة ريد ديد ريديمشن 2. في عالم مظلم القوي فيه بياكل الضعيف، بس بيظهر الامل والنور اللي بيحاول يغير كل ده وينور للناس حياتهم ويكون صوت الحق ليهم. والنور ده هو اهم شخصيه في قصه النهارده، واللي هو داتش فاندرليند. الشخصيه دي للوهله الاولى هتشوف فيها قائد حكيم مثقف فيلسوف يقدر يحول لك اي جمله عاديه لمقوله حلوه تثبت وتعلق في ذهنك. واعرفك ليه. لازم تعرف الاول ان داتش دي ما كانش احسن حاجه. اتولد تقريبا في منتصف القرن ال19 في أراضي الاستعباد الأمريكية قبل ما تبقى أرض الحريات في وقتنا الحالي، وكان عايش في فترة مليانة تغيرات سياسية واجتماعية ضخمة، ونشأ في أسرة فقيرة جدا. ولما كان عنده 7 أو 8 سنين فقد أبوه وهو صغير في الحرب الأهلية الأمريكية، واللي خلاه يزعل أكتر بعد فقدان أبوه في الحرب بعد ما ضحى بنفسه عشان بلد شايفاه مجرد رقم من غير أي تقدير لحياته. وده اللي زرع فيه الكره الشديد للنظام والقانون والحكومة وأي حاجة بتتحكم في الناس، لأن في وجهة نظره هم المسؤولين عن الظلم اللي اتعرض له لما كان صغير. وبعدها كمل حياته مع أمه واللي فقدها هي كمان لما كان مراهق. ولازم تعرف إن داتش مش مجرم عشان بيحب السرقة أو بيستمتع بالقتل إطلاقا. داتش شخصية مثقفة جدا وبيعشق الفلسفة وبيحب القراءة وبالأخص الكتب اللي بتتكلم عن الثورة والحرية. وده اللي بيخلي أي حد لما يسمع كلامه يمشي وراه بدون نقاش، لأنه شاطر جدا في الإقناع، لأنه عارف كويس إن الناس وقتها بيكرهوا الأغنياء والقانون والحكومة زيه، فعشان كده كانوا بيحترموه وبيمشوا وراه زي ما هنشوف كمان شويه في القصه. وداتش شايف ان الحضاره الحديثه بتقتل حريه الانسان وبتخليه عايش في استعباد تحت رحمه الاغنياء والحكومه، والحياه الحقيقيه بالنسبه له العالم الحر اللي ما فيهوش قوانين بتكسر الناس، زي البنوك اللي بترمز للراسماليه، والمدن اللي بتمثل التصنع والجشع والانفصال عن الحريه، والسياسه الامريكيه اللي في وقتها الحكومه كانت فاسده والقانون منحاز للاغنياء، والشرطه بتخدم اصحاب المصالح بدل عامه الناس. وعشان كده يتخلق عنده رغبه في صنع مجتمع خاص بيه هو ويعيشوا كلهم احرار بعيدا عن كل القيود دي. وبدا يشق طريقه كمجرم ومحتال. بس في قصص بتقول ان فتره شبابه اتعرف على شخص اسمه كولم ادروسكولز، وكانوا شغالين مع بعض وكان في بينهم احترام كبير جدا، وكل واحد بيحاول يعلي على التاني. وحصل بينهم توتر في علاقتهم لان الاتنين كانوا مختلفين تماما عن بعض. كولم شخصيه متهوره وعنيفه وطماعه بلا شرف وبلا مبادئ، وده عكس داتش الشخص الثوري الشريف المثقف اللي عنده مبادئ بتخليه يسرق انتقاما من النظام ومن اجل الحريه. وكل واحد فيهم بيطمح انه يكون القائد على التاني، وده اللي بيمهد الانفصال اللي حصل بين كولم اللي بيخون داتش في احدى المرات، ولسبب مجهول وغير واضح داتش بيقتل اخو كولم، وكولم بينتقم وبيكسر قلبه وبيقتل له حبيبته اللي حبها بجد من كل قلبه. ومن هنا بتبدا العداوه الشرسه بين عصابه اودريسكولز وعصابه فاندرليند اللي هتفضل مستمره طول القصه. في إحدى المرات يقال إن داتش كان بيحاول يسرق حمار، وفي نفس الوقت ده كان في شخص تاني بيخطط لسرقة نفس الحمار، والشخص ده هو هوزيه ماتيوس.
وده اللي هيبقى العقل المدبر للعصابه قدام. ولما اكتشفوا بعض ضحكوا بدل ما يقتلوا بعض، وكانوا شايفين ان كل واحد فيهم هيكمل التاني، وعشان كده الاتنين اشتغلوا مع بعض وبدأوا ينصبوا ويسرقوا سوا، لكن من غير نقطة دم واحدة على قد ما يقدروا، لأن هم شايفين نفسهم ثوريين أكتر من كونهم مجرمين. وفي مرة شافوا طفل وحيد ومشرد باين عليه الشجاعة والذكاء والولاء، لأن وقتها داتش كان بيحاول يبني العيلة اللي من خلالها يعرف ينفذ طموحاته وأهدافه الثورية، فكان بيحاول يضم الشباب المهمشين والمشردين واللي بلا مأوى وفي أمس الحاجة للمساعدة، وكانوا بيحاولوا ينقوا الموهوبين والمميزين والمخلصين. والشخص ده هو التاني شخصية مهمة معانا، ولناس كتير حبت اللعبة بسبب شخصيته القوية والواقعية جدا والمكتوبة حلوة قوي عشان تتعلق بيه، وهو بطل قصة النهاردة أرثر مورجان، واللي تقريبا اتولد في سنة 1863 في أسرة غير مستقرة ومليانة إهمال ومشاكل. أمه اسمها بيتريس مورجان، واللي ماتت لما كان طفل صغير بعد صراع مع مرض الجدري، وأبوه المجرم لايل مورجان اللي ما كانش مهتم بمراته ولا ابنه، واتقبض عليه بتهمة سرقة لارنسي، ويقال إنه اتعدم لاحقا. واللي بيؤكد الرواية دي لأن أرثر قال إنه شاف أبوه وهو بيموت. برغم من المأساة اللي شافها أرثر إلا إنه ما حزنش على أبوه، لأنه ما كانش بيحبه خالص ودايما كان بيذم فيه، ولكنه احتفظ بالصورة والبرنيطة بتاعته. وبسبب كل اللي حكيته ده داتش اعتبر أرثر ابنه، وعوضه عن اللي شافه واداه الحنان والحب اللي اتحرم منه في حياته من أبوه. وبعد كده العيلة بدأت تتكون وتكبر واحدة واحدة. مش هنتكلم عن كل شخص، أنا بس هركز على دورهم مهم وكبير جدا في القصة بتاعت النهاردة. زي تالت شخصية مهمة معانا واللي ليها جمهور كبير، المحبوب جون مارستون. لما العصابة لقت جون كان على حد المشنقة بسبب سرقة دجاج مزارعين من ولاية إلينوي، ولكن داتش لحقه في اللحظة الأخيرة وأنقذه بطريقة ما. جون أصلا كان مشرد ومرمي في الشارع دون مأوى، لا أب ولا أم، وكان عمره ساعتها 12 سنة وبيحاول يسرق أي حاجة عشان يعرف يعيش. جون أمه ماتت وهي بتولده، وأبوه راجل مهاجر اسكتلندي اتولد في طريقه لأمريكا. رغم من إنه معاش في اسكتلندا بنفسه إلا إنه كان فخور بانتمائه ليها، وكان بيكره الإنجليز بسبب اللي عملوه في أجداده، وده كان السبب اللي خلى العيلة تغادر المرتفعات. لكن يقال إن أبو جون كان راجل غير مسؤول وضعيف ومضطرب ومش سليم عقليا، وكان نظره ضعيف جدا، لأن في رواية بتقول إنه اتصاب في خناقة في إحدى الحانات، مما أدى لاحقا إن الإصابات دي تكون سبب في وفاته، لكن دي مجرد نظرية. وبعدها جون تم إرساله لملجأ، وجون هرب منه بعدين وقضى حياته في السرقة والهروب لحد لما داتش ووزير شافوه ولقوا فيه فرصة إن هم يعملوا منه بني آدم حر، وضموه للعصابة وعلموه القراءة والكتابة والصيد ومسك السلاح. وداتش اعتبره الابن الثاني بعد أرثر، وكمان أرثر لعب في حياته دور الأخ الكبير. بعد لما العصابة اتكونت داتش كان عينه على مكان مليان مبالغ ضخمة في بلاك ووتر، وكان شايفها الفرصة اللي هتبني مستقبلهم وتحقق طموحاتهم، فبيعملوا خطة واللي بتفشل لاحقا بسبب استعجالهم، وكانت كافية في إنها ترجعهم جامد لورا. وبسبب إن المكان ده مهم بيكون عليه حماية عالية أوي من الشرطة، ويبتدي الحصار عليهم من رجالة القانون والشرطة. وفي رواية بتقول إن أقوى صيد جوائز وقتها لندن ريكاتس كان موجود في المدينة وقت المجزرة، لكن محدش يعرف هل اعترض طريقهم أو لا. الجميل إن هم قدروا يسرقوا 150,000 دولار، لكن بسبب ضيق الوقت ما بيعرفوش ياخدوها معاهم، فداتش بيخبي الفلوس في مكان مجهول محدش يعرفه غيره هو وفظيع فقط. وبعد كده حاولوا يهربوا من كل ده بعد لما حصل اشتباك عنيف بينهم وبين الشرطة. بيموت منهم جيني كيرك وديفي كالندر، وبيتصاب منهم تشارلز سميث وجون مارستون بإصابات خطيرة جدا، وبيتقبض على شون ماكواير وماك كالندر اللي اتقتل على ايد العميل ميلتون. وبعد كل اللي حصل ده بدأوا يتجهوا للجبال عشان يعرفوا يبعدوا شوية عن الأنظار لحد لما الأمور تهدى. وفي الفيديو الجاي إن شاء الله هنعرف مع بعض العصابة ازاي هتتصرف بعد كل اللي حصل لهم في بلاك ووتر، وهنعرف إذا كانت العصابة تعرف تحقق طموحها ولا هيفشلوا ويتفككوا وكل واحد يروح في سكة غير التاني. كل ده بإذن الله هنعرفه في الفيديو الجاي، بس ده بعد لما تقدر مجهودي وتعمل لايك واشتراك وتبعت الفيديو مع حد مهتم بالقصة وتعمل تعليق بتقول فيه رأيك. بس كده، كان معاكم أخوكم عمرو خالد، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام.